طبعا هاي فلكة بالقرية، فلكة كلش حلوة، طبعا مثل فلكنا نفس الشي، بس هنا النظافة والرصيف والتبليط يختلف شوية. هذا نورويفو. طبعا هاي السيارات، كل بيت حاط سيارة جو قدام بيته. هدوء وشي حلو. هذا صديقي خالد، هذا الفين. فيكتوريا فين يا صديقي، تعال صورة كلش حلو. هذا بيت فين صديق انور. هي قبل هو هسه طالع. راح نطب البحيرة، بارك يكو بالقرية. طبعا باركات بالمدينة كلها، بس شوف هاي القرية اللي اقول لك، قرية صغيرة يعني. قرية حلوة. شوف. جماعة قاعدين. هاي الشباب الألمان يصيدوا السمك صغار. صور صور السمك. صور. ترى جاب من ناحية.